اشهر قصة كلب مشى من المغرب، عنده الزهر طلعوا ليه وريقات ديالو ومشى للانجليز. وبما أنني طبيب بيطري، نظرت إلى طبيب بيطري. شي لبسات تقاشر هنايا، لبسات تقاشر باش ما يتعبش في رجليه. دابا حد شنو هو الفرق ما بين هما يهود ولا نصارى ولا مسيحيين ولا وفيهم الرحمة على المسلمين. والله دابا المغرب ما كتلقى مسلم كيشوف كلب كيضربو ما حاولوا ما يتبعهم، ما تبعهم مسكين، عرفتي شحال هو تابعهم ولا راه ما حاولوا ما يتبعهم اخويا. ها وكلاتو صرباتو ودوزات ليه وتعاملت معاه، قربت منه وحكت ليه وداك الشيء، فهمتيني، حس بالحنان، حس بالحنان، حس بالرحمة مسكين. كان الأمر صعبا جدا علينا عند تركه. صافي هنا قرب هنا فين غتبدا القصة الحقيقية ديال واش كتشوف لي كاولي دابا كيعنق في الكلب وكيبوس فيه، والمغربي غادي يبوسو يطلق عليه الرجالي الشمساني يسيبولي في راسو. أعادت لنا كل ذكريات رحلتنا بالدراجة. من هولندا لأمستردام، إلى أمستردام وصافي الكلب جا من هنا لأمستردام في هولندا. الكلب شاف هو اكثر مني انا، ويلي ويلي كلب عاش الحياة احسن مني انا. اشمن ولينا كلاب حنا كلشي يولي مجحوم الصباح يركلك شو تشمن يركلك، يولي مجحوم الصباح، الصباح تبعوك الدراري الصباح يركلك شي واحد شي ركلة عمرك شتيها في حياتك. ثم عبارة الى بريطانيا. اليوم اصبح تارا جزءا من حياتنا ويمنحنا ما تسمعنا. قريبا سينتقل للعيش في النرويج وانا متحمس جدا. النرويج المعلم والتشكل في وصل ليلتقي بكل كلاب. الله يسهل عليك. واو صراحة تبدل، صراحة تبدل، راهم مهتمين بيه صاحبي، كيلعبوا معاه وكيعنقوه ويبوسوه. واحد اللقطة لقيتي لي يلعب معاك ويضحك معاك يعني ويبوسك ما توليش كلب. ولكن واحد اللقطة دابا الصورة بين الاول وما بين دابا. الاول كيبان لا كنتساج هنا دازت مده، دابا يضرب عليه شي حد ولا ينسحب راسو من المغرب، يسحب راسو من المغرب ويجبد هذاك عينو ويزيد يشم بدل عليه الجو. لا في ال train ولا ما عرفتش فين مثل اوبيس. سير وليدي مغرغ ليا وليدي في الكاز الحوايج دي كان كيهوا في كورة ما عرفت فين بلاصة فين تلقاوه زاكوره في الصحراء ورزازات كيضاوى في راسو. صراحة واش الشغمه ديال الكلب وحيوان وداك الشيء والله خويا تعجبني الحال انا الصراحة. علاش حنا ما نتعاملوش مع هاد الحيوانات كاملين بحال اللي شافهم كنشوف انا بنادم كله بنادم عامر بالحقد، بنادم حاقد حاقد على المشاش. هذا ارض الله وهذا ملك الله يخلق فيه اي مخلوق، خص الانسان يدير على وجه الله ماشي على وجه المخلوق. بحال هي والفاتو ولا راه قصة فيلم ديال الكلب هذا، كاين افلام ديال الكلاب راه قصة وسعداتو. صراحة الكلب جاني في شكال انا ماشي بحال الكلاب الاخرين. هو تبدل فهمتي، ديك الاولى عند واحد ال énergie كبيرة ماشي بحال تبدل في الاول، تبدل دابا المعاملة هي اللي خلاتو فهمتي، بحال التدريس.